البلد العربي الوحيد الذي يرفض تأشيرات الأوروبيين، والسفر إلى كوريا الشمالية ودخولها أسهل من السفر إلى هذا البلد العربي. يفرض على الجميع شروطا تعجيزية، وحتى لو حققها الشخص قد يرفض طلبه، فأصبحت زيارة هذا البلد أشبه بضربة حظ أو سحب ورقة يا نصيب، وإن كنت محظوظا بما فيه الكفاية ستمنح تصريح الدخول إلى ذلك البلد. الجزائر البلد العربي الأكبر والأكثر تنوعا، منه خرج مالك بن نبي خليفة ابن خلدون وصاحب شروط النهضة. هنا ولدت موسيقى الراي، وخرج الشاب خالد غازيا العالم الغربي بأسلوب غناء فريد وثقافة مختلفة. ومن هنا أيضا خرج بنزيما وزين الدين زيدان ورياض محرز، واحترفوا في أقوى أندية العالم. بلاد منغلقة على نفسها، لكنها تصدر للعالم أفضل الكتاب والشعراء والفنانين والرياضيين. وإذا قلت كلمة الجزائر يجب أن تتبعها بجملة بلد 1.5 مليون شهيد، ففي هذه البلاد لا شيء يطغى على شهرة تضحيات الجزائريين ضد المستعمر الفرنسي. أسرار كثيرة وحقائق غريبة عن بلاد ترفض دخول الأجانب إليها، وبالمقابل جزء كبير من شعبها يعيش في الخارج. لكن وقبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. تقع الجزائر في شمال إفريقيا، تحدها تونس وليبيا من الشرق، والنيجر ومالي وموريتانيا من الجنوب، والمغرب من الغرب. تمتد الجزائر على أكثر من 2,300,000 كيلومتر مربع، مما يجعلها أكبر دولة عربية والأكبر أيضا على مستوى إفريقيا، كما أنها في المرتبة 10 على مستوى العالم من حيث المساحة. يتألف ما يقرب من 9 أعشار البلاد من 6 أقاليم صحراوية، ويعيش 90% من السكان على طول المنطقة الساحلية الخصبة المعروفة باسم التل. 3% فقط من الأرض صالحة للزراعة. وعلى الرغم من الجهود التي تبذلها البلاد لاحتواء الصحراء من خلال زراعة أشجار الصنوبر، إلا أنها تواصل التوسع شمالا. يقدر عدد سكان الجزائر بنحو 45 مليونا. النسبة الأكبر هم من العرب، ويأتي في المرتبة الثانية الأمازيغ، وهناك ما نسبته 1% من الأوروبيين. يتم التحدث ب3 لغات أساسية، وتأتي العربية أولا ثم الأمازيغية والفرنسية. الإسلام هو الدين الرسمي للجزائر، ومعظم الجزائريين مسلمون، ومنذ رحيل الفرنسيين أصبحت المسيحية ديانة ثانوية. وهناك ما يقرب من 1% من سكان الجزائر من اليهود. ينقسم سكان الجزائر بالتساوي بين المناطق الحضرية والريفية، وتتميز المدن الجزائرية بمزيج غربي وعربي. كما تعتبر العاصمة الجزائر أكبر مدينة في البلاد، وهي الأقدم أيضا، حيث يعود تاريخها إلى ما يقرب من 3000 عام، وكانت بمثابة العاصمة الاستعمارية لكل من الأتراك والفرنسيين. وتعتبر وهران ثاني أكبر مدينة في البلاد، وكان قد بناها العرب عام 903 للميلاد، لكن الإسبان سيطروا عليها لقرنين من الزمان، ولاحقا سيطر عليها الفرنسيون، وبالتالي فهي تظهر طابعا أوروبيا أكثر من أي مدينة أخرى في الجزائر، حيث تضم عددا كبيرا من الكاتدرائيات والعمارات التي تعود إلى الحقبة الاستعمارية. المطبخ الجزائري. على الرغم من الجهود المبذولة لتحديث المجتمع الجزائري، إلا أن جاذبية القيم التقليدية لا تزال قوية سواء في المدينة أو الريف. ويتخلل الإسلام الحياة اليومية للجزائريين، والذي أصبح مرتبطا بمفهوم الشعب الجزائري المستقل ومقاومة ما يعتبره العديد من الجزائريين إمبريالية غربية مستمرة. يعتبر الجزائريون أن الأسرة التي يرأسها الزوج هي الوحدة الأساسية في المجتمع. أما بالنسبة للمطبخ الجزائري فمثله مثل معظم دول شمال إفريقيا، فقد تأثر بشدة بتقاليد الطهي العربية والأمازيغية والتركية والفرنسية.
ويحتوي على أنواع كثيرة من الأكلات التي تحظى بشعبية كبيرة. فبالإضافة للكسكس الأكلة الأشهر على الإطلاق، هناك البريك، وهي عجينة يتم حشوها باللحم والخضار ثم تقلى بالزيت، والشخشوخة، وهي أكلة مشهورة في الأعياد، وهي أيضا عجينة تطهى مع اللحم، بالإضافة لعشرات الأنواع مثل البركوس والرشتة، والتي تشبه إلى حد بعيد الباستا. ولا يزال لحم الضأن والدواجن من أطباق اللحوم المفضلة. كما تعتمد الحلويات الجزائرية بشكل كبير على التين والتمر واللوز والعسل المنتج محلياً. الأدب والموسيقى. ينقسم الأدب الجزائري بين الفرنسية والعربية، وقد أنتجت البلاد خلال القرن العشرين عدداً كبيراً من الروائيين المشهورين والمفكرين، لعل أهمهم المفكر الجزائري مالك بن نبي، الذي ولد في مدينة قسنطينة، ويعود إليه الفضل في إحداث نقلة نوعية في الفكر الإسلامي الحديث، بعد أن أسس لمفاهيم فكرية جديدة، حتى بات يعرف بفيلسوف العصر وفقيه الحضارة. وبالإضافة لمالك بن نبي نذكر محمد ديب وكاتب ياسين وآسيا جبار، الذين ترجمت أعمالهم على نطاق واسع. وهناك فائزان بجائزة نوبل ولدا في الجزائر وعاشا فيها، وهما الكاتب ألبير كامو الحاصل على نوبل للآداب، والفرنسي كلود كوهين الفائز بنوبل الفيزياء. كما تعتبر الجزائر موطنا لفن الراي الذي أثير حوله الكثير من الجدل حول موطنه، لكن أغلب الدراسات أكدت أصوله الجزائرية، حيث انتشر فيها في منتصف القرن الماضي. يجمع هذا الفن بين مختلف الآلات الموسيقية مع كلمات شعرية بسيطة. وكانت الشيخة ريمي ومسعود بيلمو من أولى الأسماء التي اشتهرت بغناء هذا النوع، حتى أتى الشاب خالد والشاب مامي وأوصلاه إلى العالمية. والآن، وبعد أن تعرفنا على الجزائر وثقافة أهله، يبقى أن نجيب على السؤال الأهم: لماذا لا يمكن لأحد أن يزور الجزائر في الوقت الذي يعتبر فيه قطاع السياحة من أكثر الاستثمارات التي تعول عليها الدول من أجل زيادة دخلها القومي؟ لكن ليس هذا ما يحدث في الجزائر. حتى كوريا الشمالية بدأت ببرنامج يشجع السياح على القدوم إليها، وباتت تقدم التسهيلات، إلا أن الجزائر ما زالت منغلقة على نفسها بالرغم من تنوع تضاريسها وطبيعتها الخلابة والمواقع الأثرية الفريدة والمدن القديمة. وبينما يتحسر عدد كبير من الجزائريين على عدم دعم قطاع السياحة، ويطالبون الدولة دائما بتقديم تحسينات لدعم السياحة، إلا أن هناك أيضا عدد كبير من الجزائريين يرفضون قدوم الغرباء والأجانب إلى بلدانهم، ويعللون ذلك بما حدث معهم بسبب الاستعمار الفرنسي وخسارتهم لأكثر من 1.5 مليون شهيد. ويتزامن رفض الجزائر المستمر لاستقبال الأجانب مع هجرة كبيرة من الشباب الجزائري نحو أوروبا، وخاصة فرنسا التي تحوي أكبر جالية جزائرية في العالم بعدد يتجاوز 1.5 مليون جزائري. وللحصول على الفيزا الجزائرية فإن الأجنبي بحاجة إلى كفيل ومستندات كثيرة وإجراءات مشددة، وفي حال استوفى كافة هذه الشروط قد يأتي طلبه مع الرفض. والدول الذين بإمكانهم زيارة الجزائر بدون تأشيرة لا يتجاوز عددها 11 دولة، بينما الجارة تونس تسمح ل72 دولة بزيارتها بدون تأشيرة، ويرتفع العدد في المغرب إلى أكثر من 80 دولة. فهل تؤيد من يؤيدون اتجاه الجزائر في تعقيد شروط الوافدين إليها، أم أن لك رأيا آخر؟ وهل ترغب بزيارة الجزائر في يوم ما؟ أخبرنا رأيك في التعليقات. وللمزيد شاهد من هنا فيديو الجفاف الأمريكي الأخطر في العالم.